اللهم انصر أهلنا في غزة وارحم شهدائهم وكل المسلمين المستضعفين في الأرض. اللهم كن لهم عونا ونصيرا. أهلا بكم يا ملكات، عاملين إيه النهاردة؟ يا رب تكونوا بخير وانتم بتشوفوا الفيديو ده. أنا قررت أقول لكم يا ملكات لأن كل واحدة بتشوف الفيديو ده بتعمل على تحسين بيتها، بتتعلم جديد عن بيتها وعن نظافته وعن ترتيبه وعن الطبخ، قايمة على شؤون بيتها وولادها من كل ما يلزمهم بدون كلل وبدون ملل. فهي فعلا تستحق ان تكون احسن ملكة في العالم. عشان كده انا قررت اقول لكم في الفيديو ده يا ملكات. وورانا يوم طويل بما ان النهاردة هنعمل محشي، فاليوم بتاعنا طويل. عملنا الفطار كده، جهزنا الفول والطعمية والجبنة والبيض. ده فطار يعني يعتبر الفطار المفضل في كل بيت مصري. والحمد لله على كل حال. بعد كده عملنا الشاي عشان كده نصحصح، سواء بتشربوا شاي، قهوة، نسكافيه، اي مشروب كده لازم تشربوه عشان ايه يصحصحكوا ويفوقكوا كده في بداية اليوم. بعد كده خشينا بقى غسلنا المواعين بتاعة الفطار علشان احنا هنجهز تجهيزات المحشي، لان بيكون ليه تجهيزات معينة فبتاخد شوية وقت. غسلنا كده يعني الكرنب بتاعك، هاتي الكرنب نقيها من اللي هو يكون ورقها من بره اخضر، وكمان ايه يكون مشدود كده، والكرنب باين عليها ان هي صبحه مصحصحه كده، ما تجيبيش الدبلانه او تمسكي ورقها كده تلاقيه طري. فاهمه؟ انا بوريكي هنا هقطعها ازاي. في الاول شلت الورق الاخضر الكتير اللي كان عليها، بعد كده قطعت الجزء اللي في النص، وكمان لقيتها هتتبهدل مني لما اخرجها ورقه بورقه، لان لقيت الورق بتاعها ملفوف او متعرج كده وملفوف في بعضه. فقلت لا، انا هقسمها. قسمتها كده نصين، والنص قسمته اتنين، يعني قسمتها على 4، وهسلقها. هسلق واحده بواحده بالشكل ده، وهتتسلق معايا وهتكون تمام بدون ما تتقطع او تتبهدل مني او يطلع منها ورق صغير كده متفتفت في كل حته. جبت حلة تكون واسعة علشان هسلق فيها الكرنب، ومليتها مية هحطها على النار لحد ما توصل لدرجة الغليان، وهضيف فيها حوالي ملعقة كبيرة من الملح وملعقة صغيرة من الكمون. لازم تضيفوا الحاجتين دول في مية السلق بتاع الكرنب. بحط الورق الاخضر الاول. اما تيجي تنزلي بورق الكرنب في الحله او في الميه السخنه، امسكي الورقه من فوق، يعني انزلي الجزء اللي هو التخين اللي هو العرق يكون ينزل الاول للميه، لان ده بياخد، يعني هو اللي ياخد صدمه الميه السخنه، لان ده بياخد وقت اطول عن الورق. فبنزل بالورق الاخضر الاول، بعد كده بطلعه بصفيه على مصفى تكون استانلس. يفضل يا بنات ما تطلعوش اي حاجه سخنه على بلاستيك، يعني عشان البلاستيك ده بيكون فيه مواد، لو البلاستيك اتعرض لميه سخنه او مثلا كان فيه اكل سخن او حاجه سخنه، في جزيئات بتتحلل وبتتفاعل مع الاكل، وطبعا بتكون مضره جدا، ربنا يعافينا واياكم. فلازم اي حاجه سخنه تحطها في ستانلس، اي حاجه يعني ما تتفاعلش مع الحاجه السخنه. هبتدي كده انزل الورق بتاعي على المصفى الستانلس، وحاطه تحتيه طبق علشان يتصفى من الميه. جبت حله علشان نبتدي نعمل خلطه المحشي. وشوفي خلطه المحشي انا بعملها ازاي، انا مش عارفه انتوا بتعملوها ازاي بصراحه. جبت حله حطيت فيها كميه حلوه من الزيت، بعد كده نزلت بالبصل. البصل انا فرماه في الكبه يعني علشان نسرع الوقت، وبفرمه يعني بخليه فيه قطع صغيره، مش بخليه ميه، علشان المحشي يكون له طعم. يا دوب كده حمره في الزيت ولونه يصفر. انا بوريكم هنا ان انا كنت بسلق يعني بعمل الاتنين في وقت واحد، يعني بعمل الخلطة وفي نفس الوقت بسلق ورق الكرنب، يعني عشان ننجز طبعا في الوقت. لازم تنجزوا في الوقت وتعملوا مثلا، تقدري تعملي حاجتين 3 في وقت واحد اعملي، بس خلي بالك وخليكي مركزة في الحاجة اللي بتعمليها. بعدين ضفت عليه فلفل اخضر. الفلفل الاخضر يعني بيخلي المحشي طعمه حلو، لو حابين ممكن تستبدلوه بفلفل حار. بيدوله برضو نكهة سبايسي حارة كده حلوة، فانا ما استخدمتش فلفل حار عشان في اطفال هياكلوا من المحشي ده،
فحرام يعني ما نضيفش شطة او عشان او حاجة حارة عشان يعرفوا ياكلوا. بعد كده الصلصة بتاعتي غلت زي ما انتوا شايفين. نزلت بقى بالملح والتوابل والبهارات. بضيف ملعقة متوسطة من الملح طبعا على حسب الكمية، والملح ده لتقديركم. وكمان ضفت كمون، فلفل اسود، كزبره ناشفه، بابريكا، ورق لورا، البهارات السبعه. المحشي بحب البهارات يعني ضيفي اي بهارات عندك عادي. بعد كده غسلنا الرز ونزلت بيه على الصلصه بتاعه المحشي بالشكل ده، وهقلب الرز شويه كده مع الصلصه علشان الرز بتاعي كده يتشرب من كل الصلصه والتسبيكه دي. تعالوا بقى الخضره بتاعتي انا غسلتها كده في طبق ويكون واسع علشان تتغسل كويس، وبفتح عليها ميه كتير، وكمان بضيف ليها حوالي 2 ملعقه كبار من الخل علشان يقتل اي ميكروبات او اي بكتيريا كانت في الخضره دي. بعد كده قطعت جزء منها، طبعا ما ضفتهاش كلها لان انا جايبه كميه. انا يعني لما بجيب خضره بنتهزها فرصه بجيب معايا كميه، بحط في الطبخ اللي احتاجه، والباقي بغسله واقطعه واحطه في الفريزر بيكون معايا كويس. زي ما قلت لكم حطيت الشبت على الخلطه بتاعتي، وده كان المحشي بعد ما لفيته بالشكل ده. انا اختصرت الوقت ووريتكم الشكل النهائي، ويلفينيه بالشكل ده. يا ترى بتحبوا صابع المحشي كبيره ولا صغيره؟ انا يعني يعني انا على حسب الورقه اللي في ايديا جت كبيره بعمل، جت صغيره بعمل، يعني كله شغال. بعد كده حطيته على النار وحطيت المرقه بتاعتي. المرقه بتكون قبل السطر الاخير. وحطيت طبق كده علشان يحكم المحشي وما ما يفكش مني. ولما خلاص بقى المحشي بيكون تشرب وخلاص بقى بقوم شايله الطبق. وده كان الشكل النهائي للمحشي بتاعنا، الاكله بتاعتنا يعني اليوم. اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم. ما تنسوش تحطوا لي لايك، لان انا بتعب جدا في الفيديو وبصراحه مش بلاقي يعني تفاعل، فياريت تتفاعلوا مع الفيديو وتقولوا لي رايكم. وشكرا ليكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.